Salam alaikum. La courbe représentative d'une fonction numérique, c'est l'ensemble des points m, x, f de x tels que x appartenant à d de f. Donc راه قلنا الا ما كانتش x كنتمي d de f راه ليماج ديال هذاك لو نومبر هذا نيكزيست با بحالاش بحال 1 sur x فاش كالكولينا f لي زيرو دونك ما يمكن ضروري هاد لابسيس x خصو يكون ينتمي للدومين ديفينيسيون اللي اشتغلنا عليه. Et la courbe représentative de la fonction f qu'on note c de f. Donc, on a le c majuscule, indice f. Et on a un point m, x, y. Donc, on a c de f, l'équivalence, l'équation cartésienne de la هذه. غنمشيو نشوفوها. Donc, il a un point. Il y a m. خدينا واحد لا كورب. Donc, نعاود نشرحوها هنا. راه شفنا طرقنا لها في الفيديو رقم 1. Donc, il خديت هذا هو لا كورب. مثلا أو الغوبير او اي جي هو اي هذا جي. لو خديت مثلا لاكور ديالي هو هذا مثلا هذا هو سي دو اف. دونك واحد لو بوين هنا ام هيا الا كانت ام كتنتمي لسي دو اف الوغ ام راه غتكون فاش على لاكور سي دو اف سيغ سي دو اف. دونك لابسيس ديالها هو اكس ولوردوني ديالها هو ايغريك اللي هو شنو هو ايغريك. ايغريك est égal هذا اف دو اكس. دونك اي بوين ام كتنتمي لهاد لاكورب سي دو اف راه كتفيريفي ليا ليكيفالونس ديال ان ليكواسيون كارتيزيان ديالها y كيساوي اف دو اكس. دائما لا كونديسيون اكس كينتمي للدومين ديفينيسيون ديال لا فونكسيون اف. هادشي اللي بغا ليكواسيون كارتيزيان ديال هاد لاكورب هادي هي y تيغال اف دو اكس. وكما رسمنا فاش الناس يمكن لكم ترجعوا يعني لا فيديو دونك كيفاش رسمنا هذيك لا فونكسيون كنعطيو دي فالور ديال اكس وكنلقاو لي زيكريك باش كنلقاو هاد لا كورب هادي. دونك نمشيو لابليكاسيون نطبقوا هادشي. L'exercice 3. Donc, l'exercice 3, on considère la fonction numérique f définie par f de x est égal à 2x au carré moins 3x plus 1. Et soit c de f sa courbe représentative dans un repère orthonormé OIG. شنو هو repère orthonormé؟ Donc ان OI كيساوي OG كيساوي 1 سنتيمتر. دونك بالنسبه لا نورم ديال OI كيساوي لا نورم ديال OG كيساوي 1 سنتيمتر. Donc parmi les points ci-dessous, quel est celui qui appartient à la courbe C de F? Donc في لا كيسيون 1 قال لك اسيدي في هاد لي بوين هادو اللي عندك هنا شوف لينا فين هي هاد البوين هادي اللي كتنتمي لا كورب سي دو اف. دونك اللي كتفيريفي لنا ديك ليكواسيون كارتيزيان لي y تيغال اف دو اكس. اي بوين ام لي كوردوني ديالها اكس y كتنتمي لهاد لا كورب سي دو اف خصها تفيريفي لينا بان y تيغال اف دو اكس. وكما قلنا ا كونديسيون ديال اكس خصو ينتمي للدومين ديفينيسيون ديال لا فونكسيون اف. دونك هذه هي لا بروبريتي باش غنخدم في لا كيسيون. دونك غنمشي ناخذ زيرو راه بحالها هو اكس. غنحسب ليماج ديالو ونشوف ليماج ديال زيرو واش غتعطينا كذلك بالنسبه لا كيسيون بالنسبه للبوين بي غنمشي نحسب ليماج دو ونشوف واش غتعطينا موان 6 وغادي نكمل انسي دو سويت حتى نكمل هاد لي بوين كاملين. نبداو على بركه الله. دونك لا كيسيون بالنسبه لو بوين اشنو عندي فيها؟ عندي فيها 0 1. دونك نمشي نكالكولي ماذا؟ نكالكولي اف لي 0 ايتيغالو اف لي اكس. اش كتساوي لينا؟ اف لي اكس راه هي 2 اكس او كاري موان 3 اكس بلس 1. غنمشي رومبلاسي دابا بزيرو. 2 فوا 0 هي 0. دونك 2 كيفاش كنرومبلاسي 0 على بويسونس 2 موان 3 فوا 0 بلس. دونك 0 اش غيبقى ليا؟ غيبقى ليا دونك هاد هذا كيساوي ليا هو هاد لوردوني اللي عندي هنا. اش كنستنتج؟ دونك appartient à C de F. امور بسيطه. دونك انت ديما كما قلت لك وقف على فيديو وخدم لا كيسيون سويفون عاد شوف لا سوليسيون كيفاش خدمنا عليها. ما عمرك تبقى كتفرج وتفرج في الحل. دونك 2 او دوزيام كا غناخذ لو بوين بي. لو بوين بي شنو عندي؟ عندي 1 موان 6. دونك ليماج دو 1 اف لي 1 est égal. هذا عطينا 2 فوا 1 اللي هي 2 غنبلاصي نيشان دابا 3 فوا 1 هي 3 بلس 1. دونك est égal 2 بلس 1 هي 3
moins 3 تعطينا 0 هذه. Donc اش غادي نقول هنا le point B n'appartient pas à C de F. أمور بسيطة. Troisième point. Donc C les coordonnées ديالها هي moins 1 6. نمشي نكالكولي F de moins 1 فين ما عندي X هذه غنرومبلاسيها لأن بزاف التلاميذ عندهم المشاكل فاش إلا كان العدد فيه ناقص. دونك عندي 2 بحال غنمسح هذيك اكس بوحدها بالبلونكو فين ما عندي اكس غنبلاصيها بموان فين ما يكون عندي عدد بوزيتيف. دونك هذاك مباشره الا كان عدد نيجاتيف نغطيه بالاقواس. ها هو سيدي ها ناقص 1 ماشي الاس على الداخل على برا موان 3 فوا موان 1 بلس راه شحال من واحد. هذا ملي كيدخلها في كالكوليتريس كينسى الاقواس. دونك ايتيغال دخل هذه كامله في الكالكوليتريس وحطينا لا فالور حنا نحسبوا بشويه بشويه. دونك موان 1 لا بويسونس 2 هي 1 1 فوا 2 هي 2. دونك موان مع الموان تعطينا بلس 3 بلس. دونك شحال غادي تعطيني 6. 2 بلس 1 هي 3 بلس 3 هي 6. دونك سي appartient à la courbe C de F. نمشي ناخذ دي. دونك لو بوين دي اشنو عطاوني 1 sur 2 moins 5 sur 6. نمشي نحسب ليماج ديال 1 sur 2. دونك ليماج ديال 1 sur 2 غتعطينا هي 2 fois 1 sur 2 à la puissance 2 moins 3 fois 1 sur 2 plus 1. Donc est égal 2 fois 1 sur 4. Donc elle dit 1 sur 4. 2 fois 1 sur 4 moins 3 sur 2 plus 1. Donc est égal هذه غتمشي لنا 2 مع 4 غتبقى لي 1 sur 2 moins 3 sur 2 plus 1. Donc هذه 1 moins 3 sur 2 غتعطيني 1 moins 3 غتعطيني هي moins 2 moins 2 sur 2 هي moins 1. Donc غتعطيني moins 1 plus 1 ça fait 0. Donc 0 différent de moins 5 sur 6. عندي هنا moins 5 sur 6 هنا لقيت 0. Donc اشنو غادي ندير D. Donc D n'appartient pas à la courbe C de F. نمشي ل E. Donc E عطاوني moins 1 sur 2 وعطاوني moins 3. Donc F ديال moins 1 sur 2 est égal. Donc غنحسبها نيشان moins 1 sur 2 à la puissance 2 هي 1 sur 4. Donc 2 fois 1 sur 4 غتعطينا هي 1 sur 2. Donc moins 3 fois moins 1 sur 2 moins مع الموان تعطينا plus غتعطيني 3 sur 2 plus 1. Donc est égal 1 plus 3 تعطينا 4. 4 sur 2 هي 2. 2 plus 1 هي 3. وهنا شحال عندي moins 3 في l'ordonnée ديال E. Donc E n'appartient pas à C de F. وكملت لا كيسيون 1. نمشيو لا كيسيون 2. في لا كيسيون 2 شنو قالوا لنا déterminer l'intersection ديال لا courbe C de F avec l'axe des abscisses. وفي لا كيسيون 3 déterminer l'intersection de C de F avec l'axe des ordonnées. Donc هادوك لي زاكس اللي هضرت لكم عليهم الا خديت هاد الغوبير هذا لاكس دي زوردوني وهذا لاكس دي زابسيس كان هذا كنرمزو ليه ب او اكس لاكس دي زابسيس وهذا كنرمزو ليه ب او ايغريك لاكس دي زوردوني. خديت واحد لو بوين باغ اكزومبل كاين هنا على لاكس او اكس. دونك هادي شحال لوردوني ديالها الرتوب ديالها لا هذا هو زيرو. دونك هاد لو بوين مثلا الا سميتها ام دونك لوردوني ديالها هو زيرو مثلا ولابسيس ديالها غنسميه هنا هو اكس. دونك هو اكس. اشنو قلنا بالنسبه للبوين؟ دونك الا كانت عندنا واحد لو بوين اللي هي عندها اكس ياك ياك ولا لا؟ دونك ياك راه هو اف دو اكس. دونك الا بغينا نحدو هاد لا فالور ديال اكس هاد لا فالور هادي انا عندي اكس وعندي ايغريك. دونك هاد لو بوين ام عطيتها اكس بقى في اكس و ايغريك عطيتو لا فالور زيرو.
الوغ هاد ليكواسيون اللي غتولي عندي شنو هي 0 est égal f de x. دونك الا هضرت معاك وقلت لك سي دو اف لانترسيكسيون ديال لا كورب سي دو اف انتر لاكس دي ابسيس اللي هو او اكس، كتمشي تحل ليكواسيون اف دو اكس اوتوماتيكمون اف دو اكس est égal à 0 باش تلقى لي زيكس، لان حنا قلنا لوغدوني ديالها راه ثابت هو 0. ديما الا كان لانترسيكسيون ديال سي دو اف انتر او اكس، دونك لانترسيكسيون ديال لا كورب سي دو اف افيك لاكس دي ابسيس، كنمشي نحل ليكواسيون اف دو اكس est égal à 0. دابا راه نمشيو نقلبوا على لانترسيكسيون مع لاكس دي زوردوني. كيفاش غادي ندير؟ دونك الا كانت واحد لو بوين، راه هاد لا ديفينيسيون هادي راه غتنسلك، راه دائما شدها بهاد الغوبير هادي. خود انا كنهضر معاك دابا على واحد لو بوين كتنتمي لاكس دي زابسيس، اي بوين خديتيه هنا فين ما كانت، فين ما كانت هاد لو بوين هادي على هاد لاكس هذا، راه لوردوني ديالها اولا الارتوب ديالها راه هو 0، هذا ثابت. دونك و 0 شنو هو الارتوب ديالها؟ هو اف دو اكس est égal à 0. هي هاد ليكواسيون اللي لقيت هنا، ها ايكغيك عطيتو 0 و اف دو اكس هو اللي كان هاد اكس هذا هو اللي كنقلب عليه. دابا الا خديت واحد لو بوين على سور لاكس دي زوردوني، باغ اكزومبل خديت هاد لو بوين هنا ان مثلا، ام كانت هنا، هادي شنو هو اللي ثابت؟ هو هاد لابسيس ديالها شحال هو؟ اي بوين كانت هنا لابسيس ديالها شحال هو؟ برافو عليك، هو 0. دونك الا بغيت نلقى لوردوني ديالها اش كنمشي قلنا اش كنمشي ندير؟ كنمشي نكالكولي ماذا؟ اف دو 0، هذا هو ايكغيك، غنمشي نكالكولي ليماج ديال 0. دونك لا دوزيام بروبريتي اللي غناخذ هنا لانترسيكسيون ديال سي دو اف مع لاكس دي زوردوني، كنمشي نكالكولي اف لي 0 وكنلقى هذيك لا فالور. مثلا هاد لا فالور غندير لها بحال هكا، هي هادي. دونك هاد لو بوين هادي اش غتولي؟ كيفاش كتولي تكتب في هاد لو كا؟ ام هي 0، هاد لا فالور اللي لقيتي هنا هي هادي كتكتب. دونك هي هادي لو بالنسبه. نمشي ناخذ لا كيسيون 1، ديتيرميني لانترسيكسيون دو سي دو اف افيك لاكس دي زابسيس. نمشي لا كيسيون، قالوا لي سيدي لانترسيكسيون ديال سي دو اف مع او اكس. دونك غنمشي ناخذ ليكواسيون، قلنا اف دو اكس est égal à 0، اف دو اكس est égal à 0. Donc l'équivalence f de x, il y a 2x au carré moins 3x plus 1 est égal à 0. Donc je vais calculer delta. Fait le cas ax au carré plus bx plus c. Donc delta, عندنا a هو 2, عندنا b هو moins 3 وعندنا c هو 1. Alors delta كتساوي لنا b à la puissance 2 moins 4 ac est égal b هو moins 3 à la puissance 2 moins 4 fois A, اللي هي 2 fois C, اللي هي 1. Donc est égal à 9 moins 8 est égal à 1. Donc elle est séparée strictement 0. Donc on a deux solutions faites le cas dit. X1 عندنا X1 est égal. Donc عندنا deux points. يكونوا لا C de F كيتقاطع مع هاد لاكس OX مع المحور الأولاني هذا الأفقي هذا فاش في deux points. X1 donc est égal moins B moins racine de delta على 2a donc est égal b. شحال هو b؟ هو moins 3 مع هاد لو موان هادي هي بلس. دونك غتعطينا 3 moins racine de delta اللي هو 1 دونك هو 1 sur ماذا 2 fois a. a شحال هو 2 2 fois 2 اللي هي 4 donc est égal 3 moins 1 هي 2 2 sur 4 هي 1 sur 2. donc x2 est égal كنجي من هنا عندي الموا بيناتهم غنرد بلس. donc 3 plus 1 sur 4 4 sur 4 ça fait 1. donc اش غنجي نكتب هنا C de F inter l'axe OX ولا l'intersection de C de F avec l'axe des abscisses est égal c'est l'ensemble des points. point الاولى اش قلنا 1 sur 2 l'abscisse ديالها 1 sur 2 l'ordonnée ديالها 0. راه قلنا اي بوين كتنتمي لاكس او اكس لوردوني ديالها فيكس شحال هو 0. دونك لو بوين الثانيه دونك ليماج دو ا شحال هي 0. دونك عندنا دو بوين. يمكن كذلك نشوفوا من لا كيسيون ا. دونك عندي هاد لو بوين 1 sur 2 1 sur 2 0 راه ما كايناش ولو بوين 1 0 دونك حتى هي ما كايناش. دونك بالنسبه لهاد لي دو بوين
راه عندي كنحددهم بليكواسيون ديالهم دائما f de x est égal 0. نمشي لا كيسيون 2. La question 2 قال لنا سيدي l'intersection déterminer l'intersection de C de f avec l'axe des ordonnées. L'axe des ordonnées قلنا الا كانت واحد دو بوين كنتمي ل او y دونك لابسيس ديالها 0 غنمشي نكالكولي f لي 0. هذه ديجا شفنا هذه هي لو بوين ا f دو 0 شحال عطاتنا لقينا كتنتمي لهاد لا كورب سي دو f دونك f دو 0 est égal 0 2 fois x au carré 0 0 دونك عطاتنا 1 دونك C de f l'intersection de C de f avec l'axe des ordonnées est égal هي le point l'ensemble هنا عند le point شحال هي 0 l'image ديالها هو 1 دونك وانتهى هاد ليكزيرسيس.